السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نخدمو واحد الامتحان تجريبي، غادي نخدمو غير الدوال فيه، اللي هي الدالة عبارة عن واحد الدالة الين واكسبونونسيال بجوج. بالنسبة للمتتاليات، هناك في البارتي الثالثة المتتالية المتصلة بدالة. غادي نحاولو نخدمو إن شاء الله هاد التجريبي هذا، فهو شبيه بالوطنيات اللي كيتحطو، وفيه شوية الحساب وشوية الفهم، وغنخدمو القواعد اللي تعرفنا عليهم في الدوال وفي المتتاليات إن شاء الله. على بركة الله. عندنا في البارتي 1 واحد الدالة جي دو إكس، إيكال إكس بلس 1 موان إلان دو إكس. هاد الدالة هادي معطاوناش المجموعة التعريف ديالها، فلذلك حبذا لو كل واحد واخا ما عطاوناش مجموعه التعريف ديال الداله نحددوها حنايا باش نعرفوا الداله فين معرفه ونعرفوا حنا راسنا فين خدامين. دونك باغ اكزومبل غنحدد انا دي دو جي، واخا هي ما مطلوباش مني في السؤال الاول مطلوب مني نحسب غير لا ليميت كون اكس طونفيغ زيرو بلس و بلس لانفيني، ولكن انا غادي نحسب ديال الداله. عندي دي دو جي كلكو سوا اكس ابارتونون ا ار. فين عندي المشكل في الان دو اكس، يعني الان اكس فوا الان خصها تكون اكبر قطعا من زيرو. هذا هو المشكل الوحيد اللي عندي في الداله، سينو الداله غتبقى كلها معرفه. دونك دي دو جي شنو هو؟ اكس كبر من ار، عندي بلس لانفيني زيرو، عفوا موان لانفيني زيرو بلس لانفيني. انا فين عندي الداله معرفه اكس خصها تكون اكبر قطعا من زيرو، يعني من هنايا بلس. شنو هو هذا المجال هذا؟ هو اغيطوال بلس، لان زيرو ما داخلاش. دونك دي دو جي هي عفوا صفر خارجه بلس لانفيني. دونك انا حددت المجال، واخا هي ما مطلوباش مني، يعني غنحددها. في السؤال الثاني طلبوا مني ليميت كون اكس طونفيغ زيرو بلس ديال جي دو اكس. انا عارض ليميت هادي لو طون اللي كيطلبوا مني نحسب الليميت، وكتكون عندي واحد الداله ايزيوال يعني اعتياديه الالين ولا اكسبونسيال. نستحضر انا القواعد اللي عندي، نستحضر لي ليميت يعني النهايات الاعتياديه اللي انا ديجا حافظ نستحضرهم. انا شنو عندي؟ كنعرف بلي عندي غير الان دو اكس والصفر دو بلس. القاعده الاعتياديه اللي عندي انا في الليميت كون اكس طونفيغ زيرو دو بلس عندي جوج، هي الليميت كون اكس طونفيغ زيرو بلس ديال الان دو اكس على اكس ايكال موان لانفيني، وعندي كذلك ليميت كون اكس طونفيغ زيرو بلس ديال الان دو اكس فهي كذلك موان لانفيني. دونك هما هما ليميت اللي عندي ديال الالان الا كانت اكس. شنو غنشوف شنو غنستعمل فيهم؟ يعني عندي ليميت اكس طونفيغ زيرو بلس ديال اكس بلس 1 موان الان دو اكس. هادي طونفيغ زيرو بلس، هادي غتبقى طونفيغ 1. عندي الان دو اكس بوحدها كون اكس طونفيغ زيرو بلس هي موان لانفيني، مع هاد الموان هذا عطاني بلس لانفيني. هي زيرو بلس لانفيني هي بلس لانفيني. انا حددت ليميت الاول. الليميت الثانيه طلبوا مني ليميت كون اكس طونفيغ بلس لانفيني ديال جي دو اكس ايكال اكس بلس 1 موان الان دو اكس. عفوا هنا نسيت لا ليميت، هنا لا ليميت كون اكس طونفيغ بلس لانفيني. دونك هادي بلس لانفيني غتمشي بلس لانفيني، هادي 1 بلس لانفيني. ليميت بلس لانفيني ديال الان دو اكس هي بلس لانفيني، مع هاد الموان هذا غتولي موان لانفيني. دونك هذا تولي موان لانفيني. شنو غتعطيني؟ بلس لانفيني موان لانفيني، يعني شكل غير محدد. كيفاش غنحدد هذا الشكل هذا؟ كيفاش غادي نحددو؟ كنعرف باللي ليميت نستحضر ديما القاعده اللي عندي ديال في الان دو اكس هي بلس لانفيني، والليميت كون اكس اونفير بلس لانفيني ديال الان دو اكس سور اكس هي زيرو. ها ما عنديش قواعد هادو. دونك شنو دونك غادي نخدم وحده فيهم. غادي باش نوصل لهادي ليميت كون اكس طونفيغ بلس لانفيني ديال جي دو اكس، فهي ليميت كون اكس طونفيغ بلس لانفيني. باش نوصل لهادي اللي خاصني، حيت انا هادي الاولى هاي استحضرتها، فهادي عطاتني شكل غير محدد. نشوف كيفاش ندوز لهادي. باش ندوز للثاني خصني نعمل باكس.
عامل لي واحد زائد واحد سور إكس موان ln دو إكس سور إكس في بلوس لانفيني. دونك هادي لاش غتقول؟ هادي غتقول بلوس لانفيني، هادي ان، هادي زيرو، هادي تا هي زيرو، القاعدة عندي. دونك غتبقى لي بلوس لانفيني فوا ان غتعطيني هي بلوس لانفيني. نكتب لي ليميت اللي خرجوا ليا. هي خرجت لي ليميت كون إكس طون فيغ زيرو بلوس ديال جي دو إكس هي بلوس لانفيني، و ليميت كون إكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال جي دو إكس عطاتني تا هي بلوس لانفيني. ندوزو نعطيك نخلي تا المجموعة التعريف اللي عندي تا هي. عندي دي دو شي هي صفر خارجة بلوس لانفيني مجموعة التعريف. من بعد طلبوا مني نحسب الاشتقاق. يعني من بعد طلبوا مني جي دو إكس. الاشتقاق ديال جي دو إكس هو كالآتي: جي بريم دو إكس و إكس بلس أن موان ألان دو إكس. الاشتقاق ديال واحد ديال إكس هو واحد بلس زيرو موان الاشتقاق ديال إكس سور إكس اللي هي غتنوض تعطيني أن موان أن سور إكس هي إكس موان أن سور إكس. من بعد قالوا لي اعطي جدول التغيرات. يعني باش نعطي جدول التغيرات خصني نعرف الاشاره ديال هاد جي بريم دو اكس. جي بريم دو اكس هي اكس موان 1 سور اكس. شنو كنعرف انا؟ كنعرف بلي في المجال هذا الدالوج اللي عندي اللي هو صفر بلس لانفيني اكس كيفاش دايره اكبر قطعا من صفر. دونك هذه اكبر قطعا من صفر. بقات لي خصني نحدد الاشاره ديال اكس موان 1. دونك اشاره جي بريم دو اكس هي اشاره اكس موان 1. دونك انا باش نحدد الاشاره ديال اكس موان 1 نشوف اكس موان 1 لو طون اللي كتساوي زيرو، يعني اكس كتساوي ليا واحد، يعني جي بريم ديال اكس كتنعدم ليا في واحد. الا حسبت جي بريم دو ان غادي تعطيني زيرو. دونك ندير جدول التغيرات. عندي مجموعه تعريفيه هذه كالاتي: جي بريم دو اكس و جي دو اكس عندي كتنعدم ليا في واحد. هي جي بريم كتنعدم في واحد إشارة الإشارة ديال الحد هنا عندي غتكون بما أنها سالب تكون تناقصية تزايدية. ليميت كون زيرو بلس شنو عطاتني؟ بلس لانفيني. هنا جي دو ان وهنا عطاتني بلس لانفيني. جي دو ان إيكال إلا حسبناها هي ان بلس ان موان ألان دو ان هي دو. دونك جي دو ان إيكال دو. وهذا هو جدول التغيرات اللي عندي. من بعد قال لك استنتج ان لكل اكس من ان غيطوال بلس عندي جي دو اكس يعني الداله موجبه. يعني باش غنعرف الداله موجبه غادي نجي لجدول التغيرات وغنشوف باللي ان القيمه الدنيا اللي عندي هنايا هي تقبل قيمه دنيا في ان. يعني ما كايناش شي قيمه غادي تنزل عليها الداله. القيمه ديال الداله ما كاينش شي عدد القيمه ديال الداله فيه كتنزل كتكون قل من اثنان. يعني اقل قيمه عندها هي اثنان. غنجي هنا ونديرو جي دو اكس تقبل قيمة دنيا في إكس إيكال أن. دونك جي دو إكس أكبر أو يساوي جي دو أن. دونك جي دو إكس أكبر أو يساوي اثنان. بالتالي جي دو إكس أكبر قطعا من صفر. هنا لقيت جي دو إكس هاهي ونجي هنا نخليها هاهي. و جي دو إكس كيفاش لقيتها موجب. جي دو إكس يعني سالينا لابارتي كاملة ديال ليتود ديال